السلام عليكم الاخوان، جمعه مباركه، نهاركم مبروك. كي دايرين احوالكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا على خير، الحمد لله. البارح شفت واحد التقرير قالته قناة هسبريس بالنسبة للقانون الزجري اللي كيحكم على الناس اللي كتفطر في برمضان علانية وبدون اي عذر. هاد الناس هادو القانون الجنائي ديالهم او القانون الزجري ديالهم كيحكم من شهر حتى ل 6 شهور ومن 200 درهم حتى ل 500 درهم غرامة ماليه. سمحوا لي راني سايق وراد بالي مع الطريق. فهاد التقرير هذا اللي خرجت به القناة كيقول على ان القانون راه مفعل ديما، ما عمرو تحيد او ما عمرو ما كانش باش هاد الناس يخرجوا للساحه وتيعلنوا على الافطار ديالهم وكيعلنوا لا حنا ما فهمتي فطر انت حنا ما سوقناش، هذا هو الشعار ديالهم. فالقانون راه كاين في البلاد، وحنا ان شاء الله والحمد لله دولة اسلامية ودولة اللي هي ناس، دولة اللي هي فيها شعب مغربي كيحافظ على التقاليد ديالو وعلى دينه وعلى مبادئه. فرمضان بالنسبة لينا حنا واحد الشهر اللي هو شهر مقدس وشهر الغفران وشهر الصيام، شهر اللي فيه البركات وفيه الخير الحمد لله. ما غاديش يجيو بعض الحتالات غادي يلوثوا لينا هاد المبادئ ديالنا ويلوثوا لينا اخلاق الشباب ويستغلوا الفقر ديالهم ويستغلوا العواز ديالهم لديك 50 او 100 درهم ويفطروهم رمضان، يعني يخليهم يتحداو نفوسهم ويتحداو دينهم ويتحداو المبادئ ديال المسلمين كاملين. حنا غادي نشوفوا دابا هاد الوثيقة هادي ان شاء الله، انا غنوريها لكم وغادي نرجعوا للفيديو ديالنا من بعد. جديدة إخواني الكرام، بعد ما شفنا الوثيقة اللي ديال قناة هسبريس، فالقانون واضح في هذه المسائل هذه الحمد لله. من بعد مجهودات ديال بزاف ديال الإخوان اللي هما في اليوتيوب اللي داروا مجهودات كبيرة بمحاربة هذه الظاهرة هذه وبمحاربة هاد الناس هادو اللي هما يعني خارجين على القانون. بالنسبة لي أنا كفرة، ناس اللي هما ملحدين ما كيعرفوش الله، ناس اللي هما علمانيين ولا ما عرفت منين هما، الناس اللي هما ماسونيين ولا ما عرفتش يعني اش من اصل عندهم. الحمد لله القوات الامنية تحركات، والقوات الامنية الحمد لله بعد مجهود ديال الاخوان اللي في اليوتيوب اللي يعني تكلموا على الظاهرة بشتى الطرق، بانتقادات كبيرة، بتصريحات كبيرة. الحمد لله القوات الامنية تحركات وبدات يعني تحطات العين على هاد الناس هادو وحطات العين على هاد الظاهرة هادي. فمجرد ما يحصل شي واحد راه القانون فوق منه غادي يودي ان شاء الله بحول الله. الاخوة الكرام نقول لكم جمعه مباركة ورمضان كريم، والى فيديو مقبل بحول الله. تبارك الله عليكم وصحة فطوركم.